في هذا الفيديو سنتعرف على الأوضاع المختلفة للقيادة وطريقة التحكم بها. توفر لك هذه الخاصية اختيار وضع القيادة لملائمة ظروف القيادة المختلفة. تتضمن هذه الخاصية 4 أوضاع مختلفة للقيادة. الوضع العادي، وهو الوضع المستخدم للقيادة في الظروف العادية، ويتم تشغيله عن طريق الضغط على زر Normal. الوضع المريح، وهو الوضع المناسب للقيادة داخل المدينة، وفيه يتم التحكم بجهاز التعليق وتعزيز راحة الركوب بشكل أكبر، ويتم تشغيله عن طريق الضغط على زر Comfort Eco. وضع القيادة الإيكولوجية هو الوضع المستخدم لاستهلاك وقود أقل أثناء الرحلات التي من الممكن أن يتم الضغط فيها على دواسة الوقود بشكل متكرر، ويتم تشغيله عن طريق الضغط على زر Comfort Eco مرة أخرى عندما يكون الوضع المريح قيد التشغيل. يتحكم هذا الوضع بالمكيف والدفايات وسرعة المروحة الخاصة بهم لاقتصاد أكبر في استخدام الوقود. لتحسين أداء المكيف قد تحتاج إلى زيادة سرعة المروحة أو إيقاف وضع القيادة الإيكولوجية. الوضع الرياضي يتضمن وضعين: الوضع سبورت S، وهو الوضع الذي يتم فيه تعزيز استجابة السيارة للضغط على دواسة الوقود عن طريق التحكم في المحرك وجهاز نقل الحركة، ويتم تشغيله عن طريق ضغط الزر سبورت S، سبورت S بلس، والوضع سبورت S بلس، والذي يساعد على ضمان أداء توجيه واستقرار القيادة عن طريق التحكم بالتوجيه وجهاز التعليق في نفس الوقت، بالإضافة إلى التحكم في المحرك وجهاز نقل الحركة، ويتم تشغيله عن طريق ضغط زر سبورت S، سبورت S بلس مرة أخرى عندما يكون الوضع سبورت S قيد التشغيل، مع العلم بأنه يتم إيقاف الوضع الرياضي عند إيقاف تشغيل المحرك.